يجب علينا تجميع آلة حفر السكك الحديدية. كل شيء. لنزود آلة حفر السكك الحديدية بالوقود. دخ. حافظ على هذا المنوال. لنحفر حفرة عميقة لتدعيم الأساس. لنقم بغسل آلة حفر السكك الحديدية. لقد فعلناها. يجب علينا تجميع خلاط الخرسانة. لقد فعلناها. لنقم بتحميل خلاط الخرسانة. أنت تبلي بلاء رائعا. لنقم بصب الخرسانة للحصول على الأساس وبناء منصة. يجب علينا إصلاح الشق في خلاط الخرسانة. لقد فعلناه. لنقم الآن بتجليف اللحام.
اللون الموجود في السحابة لطلاء البقعة. بيحة. يجب علينا تجميع العربة المكشوفة. حافظ على هذا المنوال. لنقم الآن بتحميل كراميد الطابق الأول في العربة المكشوفة. جاهز؟ لنقم ببناء الطابق الأول من المحطة. حافظ على العمل الجيد. لنقم بتجميع الرافعة ذات سبيل الشحن.